أنا استفزت القرين بتاعي. دي الحقيقة اللي عرفتها بعد رحلة خضتها بكل كياني في قلب الجحيم. جحيم القرين اللي عرف يلاقي وسيلة عشان يتمكن مني. وما أدراك ما القرين. والأسوأ إن عرفت إن القرين ياما اتمكن من ناس، وياما حاول يدمر حياة ناس، وأنا بقى كنت السبب الرئيسي في اللي أنا عايشة فيه ده. وصدقوني لو قلتلكم أنا حاليا مجرد جثة على قيد الحياة. أنا الست اللي اتخلق الدلع عشانها، واحدة ست زي ما الكتاب بيقول. ومن كتر المدح اللي سمعته على مدار 20 سنة من عمري وقعت في العشق. عشق الكائن اللي اسمه المراية، لأنها البوابة الوحيدة اللي بتوريني إبداع الخالق. وكلمة عشق تعتبر كلمة بسيطة لوصف شعوري تجاه المراية، لدرجة إن كنت بقف قدامها يوميا مش أقل من 4 ساعات أتأمل نفسي. حتى لما اتجوزت كان أول طلب ليا مراية الحمام تبقى بحجم الحيطة كلها، وكان جوزي زي الخاتم في صباعي. مين اللي تبقى في ايده ست زي ويفكر بس يرفض لها طلب؟ كنت بقف قدام المراية أتأمل كل تفصيلة فيا، عينيا الزرقاء، بشرتي البيضة، لدرجة اني سميت الحمام القصر، وسميت المراية باسم اللؤلؤة. وكان وقت مقدس في البيت لما ادخل القصر واقف قدام لؤلؤتي، لدرجة ان كنت بتكسف من جوزي بس اللؤلؤة لا. وفضلت 10 سنين من جوازي بحكي لها على كل حاجة في حياتي، حتى الخواطر اللي بتمر على خيالي كنت بحكيها لها. وصلت لدرجة من العشق اسمها الهوس، حتى ان لو ما وقفتش قدام المراية يوم واحد كنت بحلم بيها بتكلمني وبتطلب اروح لها. كنت بصحى من نومي بالليل وكأني بلبي نداء المراية. واستمر الحال هكذا، إنسانة شاردة تايهة في عالم المراية، مهووسة بالكلام مع المراية وتأمل كل تفاصيلها، لحد ما جيت الليلة المشؤومة اللي غيرت مجرى حياتي كلها. يومها جه جوزي من الشغل كعادته. وقتها كنت في القصر بتاعي بتأمل نفسي كالعادة. وقتها اتفاجئت بخبط قوي على الباب. كان موقف غريب أول مرة يحصل معايا. خرجت غضبانة لقيت جوزي بيخبط بقوة. بصيت له باستغراب وقلت له انت بتخبط كده ليه؟ والأول مرة من 10 سنين يتكلم بصوت عالي. عايز ادخل حمام شقتي اللي ما بقتش ادخله بسببك، وعايز اتغدى زي كل الرجاله ما بتتغدى في بيوتها. انت ازاي تكلمني بالطريقه دي اصلا؟ لقيته زقني بقوه ودخل الحمام وقفل الباب وراه بكل عنف. كنت مصدومه، مش فاهمه ولا مستوعبه ايه اللي حصل ده. 10 سنين ما كنتش تقريبا بسمع صوته ولا كان بيعترض على حاجه. دخلت اوضتي وانا ما بنطقش، قعدت على السرير والمشهد عمال يتكرر قدامي. وكل ما المشهد يعدي قدامي كنت بغضب اكتر واكتر. بعد ساعة تقريبا لقيته خارج من الحمام. كان بيبصلي بصة قرف وكأنه مش طايق يبص في وشي. وقتها ما قدرتش اسكت وقلت له انت مين سمحلك تزعقلي وتزقني بالطريقة دي؟ اللي سمحلي اني تعبان وعايز ادخل الزفت وانت انسانة مستهترة، وانا خلاص زهقت منك ومن الحياة معاكي. وقتها بس حسيت بنار بتاكل فيا بعد ما قال زفت على القصر بتاعي. وانطلق تفصيل من الشتايم والزعاق والاستنكار. كنت غضبانة جدا. يمكن اللي خلاني ابلع لساني الألم اللي نزل على خدي بكل قوة. حسيت وقتها ان انفصلت عن العالم. ما كنتش مستوعبة اطلاقا ايه اللي حصل. اللي زي استحالة تتفهم فكرة انها تتضرب من الاساس. لقيت دموعي بتنزل على خدي وانا ببصله بذهول، وجريت ناحية الحمام. دخلت وقفلت الباب وانهارت في بكاء هستيري. سمعته من بره بيزعق بيقول ما تنسيش تمسح الدم اللي على المراية مستهترة. الكلمة فوقتني قوي. بصيت ناحية المراية لقيت فيه 3 خطوط دم فعلا. استغربت جدا بس قلت في نفسي يمكن كان تعبان او اتعور. قربت من المراية وبكل رفق مسكت ازاز المراية وبدأت امسح المراية بكل حنية كأني بحمي ابني او بنتي. للأسف لسه ما خلفتش لحد دلوقتي. مسحت الدم من عليها ووقفت أتأمل نفسي، وغصب عني افتكرت الموقف من تاني ورجعت أعيط بهستيريا جديدة.
يمكن تستغرب أفعالي وتفتكرني ببالغ فيها، بس أنا فعلا إنسانة مختلفة عن البشر كلهم. دقايق طويلة من العياط، وفي النهاية هديت شوية، وقفت أبص في المراية واتأملت عينيا. كانت حمرا قوي من العياط، ووشي كان باين عليه الحزن. حسيت بالشفقة الشديدة تجاه نفسي، ولقيت نفسي بشتكي للمراية. شفت ضربني ازاي؟ شفت كرامتي اتهانت ازاي يا لؤلؤتي؟ انهيت كلامي وفوجئت اني شايفة حد تاني في المراية. مستحيل دي انا. لقيت واحدة شبهي وفي نفس جسمي، بس وشها كان مليان خرابيش، كأنها طالعة من خناقة كبيرة. خدها اليمين كان لونه احمر واثر صوابع عليه، وكان باين على نظراتها الغضب. كانت بتبصلي في عينيا بتركيز، وعينيها بتطلع شرار. رجعت برعب لورا ورفعت ايدي اللي بترتعش لفوق، بس شبهت اللي في المراية ما رفعتش ايدها. وفجأة لمحت شبه ابتسامة على وشها، وقطع نور الحمام. انا واقفة جسمي كله بيرتعش وخايفة قدام المراية. كنت لسه شايفة جواها شطانة، والمكان كله ضلمة قوي. ووسط خوفي شفت نور شعاع احمر طلع من المراية. وفجأة حسيت بكف بيلمس رقبتي. الكف كان بارد زي التلج، خلى جسمي كله ينمل، ووقعت من طولي على الأرض. الغريب إن وأنا في الغيبوبة كنت سامعة صوت مخيف، وكأن حد بيكح بس بصوت رهيب. الصوت تقريبا كان حواليا في كل مكان، لدرجة إن كنت حاسة بجسمي عمال يتهز من قوة الصوت. في النهاية أنا صحيت، فقت لقيت نفسي واقعة في البانيو ونور الحمام شغال. بتلقائية بصيت على المراية بخوف، بس لقيت كل حاجة طبيعية. خرجت بسرعة من الحمام وانا مش قادرة اتمالك نفسي، كأني تايهة في قلب المقابر. خرجت للصالة وسمعت جوزي في الأوضة بيتكلم من حد. قربت من الأوضة بسرعة عشان أدخل، كنت محتاجة أحس من الأمان بوجوده. الباب كان موارب، زقته بالراحة. ايه إيه ده؟ ايه ده؟ أنا شفت جوزي مديني ضهره بيتكلم معايا أنا. جسمي كله اتخشب مكانه من الرعب، وانا شايفة واحدة شبهي بالظبط بتقرب من جوزي وبتتكلم معاه. يعني انتي مش زعلانة مني؟ بصلي جوزي وظهر الرعب على ملامحه. في اللحظة دي اتغير شكل البنت اللي شبهي، وشها بقى فيه نفس الجروح المخيفة. بصت لنا بغضب شديد. في اللحظة دي جوزي وقع من طوله مغمى عليه، وانا وقفت ابصلها وانا مش قادرة اهمس، مش قادرة اتحرك، وكأني اتحولت لتمثال شمع. اتحركت ناحيتي في اللحظة دي، سمعت صوت مقزز كأن في دود عملاق بيتحرك. بصيت لمصدر الصوت وعينيا هتنط من مكانها من الرعب. لقيت رجلها عبارة عن عجينة من اللحم والجلد، كأن رجلها سايحة او اتحطت في مية مغلية فتحولت للحم مستوي. في اللحظة دي ما قدرتش اتمالك نفسي، و- صرخت جامد، وجريت ناحية باب الشقة عشان اهرب من المكان كله. بس الباب ما كانش بيفتح. حاولت معاه مرة واتنين وتلاتة، بس كان مقفول كأنه ملحوم في بعضه. جريت ناحية أقرب مكان ليا، ومن الخضة ومن الرعب لقيت نفسي في الحمام وبقفل عليا الباب. قعدت مكاني وانا برتعش، صدري بيتنفض وقلبي طالع من مكانه. في اللحظة دي شفت في المراية أوضة نومي وجوزي على الأرض، والبنت دي بتقرب منه وهي مبتسمة، كأن المراية اتحولت لشاشة عرض. شفتها بتقرب منه وفي ايدها خنجر شكله غريب. وسط رعبي وفزع سمعتها بتتكلم وبتقول: حبيت اخليكي تشوفيني وانا بجيب لك حقك. صرخت وقتها قدام الماي: انا مش عايزه حقي، مش عايزاكي تقتليه. بس هي ابتسمت: تعالي من عيني لو تقدر، وقتها يمكن نرحم. وقعت في فخ رهيب. هو انا اقدر اخرج واواجه الفزع ده كله، ولا هفضل مكاني وجوزي يتقتل قدام عينيا؟ في اللحظة دي ومن غضب ورعبي مسكت زهرية كانت جنب البانيو، وكسرت بيها المراية 1000 حتة. بس وانا بكسرها سمعت صوتها بيتردد 1000 مرة مع كل قطعة ازاز: يبقى انت اللي اخترتي.
وقتها ما قدرتش وطلعت اجري ناحية الأوضة، لقيتها ماسكة الخنجر وبتحاول تقتله. جريت عليها وانا بصرخ بأعلى صوتي وبحاول انقذه منها، ووسط الصراع اللي جوايا نزل الخنجر على قلب جوزي، وشفت نافورة دم نازلة من مكان الطعنة. وقتها صرخت بأعلى صوتي والجيران كسروا باب الشقة عشان يدخلوا يلاقيني ماسكة الخنجر، وجوزي تحت مني جثة لسه بتنتفض وبتطلع في الروح، والخنجر كله دم. يتم تحويل المتهمة إلى مستشفى الأمراض النفسية والعصبية للكشف على قواها العقلية، هذا لأنها تدعي أن مقتل زوجها له علاقة بأمور عجيبة مثل الجن والعفاريت. هو ده كل اللي حصل. انتهت المريضة من حكي الحكاية للدكتورة اللي خلصت ملفها وطلبت من الممرضة ترجعها للعنبر بتاعها. في الوقت ده بصت للدكتورة لزميلتها وقالت: انت مصدقة الكلام اللي هي بتقوله ده؟ المس موجود وشفناه في حياتنا كتير، وممكن فعلا تكون ممسوسة. مش عارفة، الموضوع غريب جدا، لانه لو مس ازاي يوصل لمرحلة القتل؟ حسب معلوماتي البسيطة ان اللي حصل لها ده مس من القرين مش من جن عادي، وده يفرق كتير. يفرق في ايه بقى؟ تفتكر انت لو رايحة تسرقي مكان غريب هيكون زي مثلا لما تسرقي بيتك او بيت حد قريبك وحافظة مكانه كويس؟ اكيد لا. لو بسرق بيتي هيبقى اسهل كتير. اهو ده اللي حصل معاها بالظبط. القرين بيبقى وقت مس صاحبه وكأن في بيته بالظبط، عارف ازاي يخوف صاحبه وازاي يوهمه ويبالغ في ده، بل وازاي يخليه يرتكب جريمة قتل متكاملة، عكس الجن العادي اللي مش عارف طبيعة الإنسان اللي معاه. يعني القرين وقت المس بيكون حافظ كل صفات الشخص وقادر يخليه يعمل اللي هو عاوزه بالظبط كده. ووقت قتل جوزها هي كانت في مرحلة من الوهم الرهيبة اللي خلتها تظن إنها بتدافع عن جوزها، بس هي في الحقيقة قتلته، وبصماتها هي اللي كانت على السكينة. واحنا هنقول في تقريرنا كده؟ طبعا لا. النيابة مستحيل تاخد تقرير تشخيصي زي ده. اهل البنت معانا وبنحاول نعالجها. في اللحظة دي انطلق صوت صراخ رهيب. راحت الدكتورة تستكشف السبب، لقت نفس المريضة بتصرخ لأنها شافت انعكاس صورتها على مقبض باب العنبر. ومن يومها بدأت المصايب. المريضة كانت ممكن تقتل أي حد لو بس شافت مراية بالصدفة أو أي جسم عاكس، وبالتالي بقت محبوسة في غرفة لوحدها، وممنوع منعا باتا تشوف أي جسم عاكس لصورتها. بس بعد يومين دخلت الممرضة وفي ايدها ورقة وادتها للدكتورة وقالت لها: الورقة دي كانت مع المريضة بتاعة المرايات. فتحت الدكتورة الورقة ولقت الكلام العجيب ده: المعرفة. كونك عرفت الحكاية ده هيخلي قرينك ينشط ويتمكن من الوصول لك، لأنك عرفتي عنه أسرار كتير. وأنا حكيتلك الحكاية لأنك هتستني أسبوع واحد بس وهيبدأ قرينك يتواصل معك. إما لو عايزة النجاة احكي لأي حد الحكاية كلها، يمكن وقتها قرينك ما يظهرش ليك، لأنه لو ظهرلك صدقين هتتمني الموت يوميا 1000 مرة. كانت رسالة مخيفة جدا، وبما ان الدكتورة من عشاق الرعب وبتصدق في الأمور دي، وبما انها جبانة، فقررت الآتي: قررت تبعت الحكاية لكاتب الرعب أحمد محمود الشرقاوي، وبما انه مغرور نوعا ما فمش هيخاف على نفسه ولا أصدقائه المتابعين وهينشر الحكاية. هي واثقة من كده وبعتت الحكاية، وبعتت في آخر الحكاية رسالة بتقول: أسبوع واحد وقرينك هيتواصل معاك. ياللي قرأت الحكاية دي، ودي ببساطة لأنك عرفت إن المراية من الوسائل اللي بتستفزه جدا. ممكن تقولي دي معلومة كل الناس عارفاها، هقولك بس مش كل الناس تعرف إنك لو بكيت قدام المراية واشتكت لها هتلاقي قرينك قدامك. هو نفسه ياما شافك معجب بنفسك في المراية، ويمكن ما كانش يعرف إنه كان سهل وقتها يظهرلك. ويمكن تكون المرة الجاية وانت بتبص في المراية بإعجاب هي لحظة ظهور، والمعرفة دي في حد ذاتها
هتخليه يحاول يعمل حاجة، وده ببساطة لأنه بيسمع معاك القصة دلوقتي. بالشفا اللي بتسمع القصة. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها مع كل أحبابكم وصحابكم. بشكر كل الناس اللي بتدعم القناة دايما ومش بتبخل بالدعم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.